السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير والاحوال ديالكم على احسن ما يرام يا ربي. دابا وحنا في هاد في هاد الصهد، دابا راه ولا الصهد. درنا واحد العصير اللي هو عصير اقتصادي في متناول الجميع، يعني مزيج ما بين الحامض والليمون. نتمنى انه يعجبكم. يعني من جوج ليمونات وجوج حامضات يعني قدرنا نحصلوا على هاد الكميه ديال العصير، وصراحه كيجي عصير زوين ويعني ومنعش. كنتمنى انكم تجربوه وردوا عليا. ودابا ان شاء الله ندوزو المقادير على بركه الله. غنحتاجو في هذا العصير جوج ديال الليمونات كيف كتشوفوا، هما جوج ليمونات وجوج حامضات، وكاس ديال السكر كيبقى حسب الذوق. وعندي هنا يطرو ديال الماء. انا دابا غناخذ هاد الحامض والليمون وغنحك لهم القشره ديالهم غير القشره الفوقانيه الحمراء ماشي البيضاء، ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما حكيت دوك القشور ديال الحامض والليمون غنديرهم في كاسرونه، نديرو في كاسرونه. هانتو كيف كتشوفوا انا راه ما حكيتش هذيك الجلده يعني البيضاء غير الفوقانيه، وبالنسبه لليمون نفس الشيء كنحك هذيك الجلده الفوقانيه الحمراء. غادا نضيف ايطرو تاع الماء، هذا الماء اللي ذكرت في الاول نزيد ايطرو تاع الماء، وغادا نضيف الكاس ديال السكر، وغادي نديرهم يغليو فوق النار يعني لمده ديال 15 دقيقه. وغادي ناخذ هذا الليمون والحامض ديالي نعصرهم ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما عصرت الليمون والحامض ديالي، هذه هي الكميه اللي حصلت عليها ديال الليمون والحامض، ودرت هذاك الماء والسكر والقشور تيغليو كيف ما قلت كنخليهم يطيبوا 15 دقيقه. وغادا نصفيه ملي يطيب غادا نصفيه وغادا نخليه تيبرد ونتلاقى معكم ان شاء الله. بعد ما برد ليا هذاك اللي طيبت، هذاك الخليط اللي طيبت كتشوفوا كيجي هكا هو برد. دابا غنضيف ليه هاد الليمون والحامض اللي عصرت. بسم الله. وغادي نخلط نخليوه حتى يبرد. والسكر كل واحد كيتحكم في الكميه اللي بغا، اللي بغا يزيد السكر الى جا مسوس، ولكن هذا هو القياس ديالو. وهذه هي الكميه اللي حصلت عليها بعد ما خلطت هذاك المزيج ديال العصير مع هذاك الماء اللي طيبت. كيف كتشوفوا هانتو كيجي عصير اللي هو رائع منعش. هانتو كيجي زوين، وهذا عصير اللي في متناول يعني الجميع، يعني اقتصادي، ما فيش بزاف ديال المقادير. ونتمنى انه يكون عجبكم هذا الفيديو. ولا عجبكم دعمونا بلايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى الملتقى ان شاء الله.